فنان، ازيك؟ انا موسى، وفي الفيديو ده هقولك على اهم التمارين اللي انت هتحتاجها عشان تبدأ تتعلم الرسم. دايما بنقسم التمارين لفرعين: تمارين خاصة بالاوتلاين والتخطيط عشان تزود المهارة بتاعة التخطيط والمقاسات والابعاد وحركة ومرونة ايدك، وتمارين تانية خاصة بالتظليل وان انت تطلع تونات او درجات مختلفة وازاي تعرف توزعها على الرسمة وتخلي فيه تناغم في التونات، وده اللي في الغالب بيحول الرسمة من 2D ل 3D او يخليها واقعية او يخليها بارزة. فالفيديو بسيط ولكن مهم جدا، عايزك تركز معايا وتطبق معايا بكل هدوء. والتمارين اللي انا هشرحها كلها ممكن تعملها مرة واتنين وتلاتة، مش لازم مرة واحدة. كررها كتير كل يوم، مثلا 5 دقايق او 10 دقايق. بعد كام يوم هتبدأ تحس فعلا بتأثيرها، وان اعصابك بقت مرنة اكتر، ان انت بقيت تعرف تطلع تونات اكتر، بقيت تعرف تظلل احسن. حاجة كمان مهمة عشان نعرف نتواصل مع بعض، ممكن تتابعوني على الانستجرام وتسيبولي كمان رأيكم او المقترحات او التعديلات، اي حاجة عايزين تقولوها لي اكتبوها لي في الكومنتات تحت. اتفقنا. يلا بقى نبدأ. شوف انت بتحب تشرب ايه واعمله وتعالى. اول حاجة هنعرف شوية ادوات مع بعض انا بحب استخدمها. في العادي بنستخدم لا اما اقلام رصاص بدرجات مختلفة، الاقلام اللي اكيد كلكم عارفينها، لا اما كمان ممكن نستخدم اقلام ميكانيكية من غير ما نحتاج ان احنا نبريها. بنشتري الاقلام جاهزة وبنشتري السنون جاهزة. في منها انواع كتير، النوع مش هيفرق، الفكرة بس ان احنا بنشتري السنون جاهزة، وبرضو السنون فيها درجات مختلفة، ال HB وال 2B وال 4B وهكذا. فبناخد السن جاهز من العلبة بتاعته ونركبه في القلم وكده نبقى جاهزين. ممكن برضو نستخدم الصنفرة عشان نخلي السن مدبب اكتر لو احنا حابين نرسم بيه تفاصيل بالشكل ده. وده كده شكل الأقلام اللي هيبقى ظاهر معانا كده، جاهزين ان احنا نرسم بيهم. لا اما هنستخدم اقلام عادية، ودي بنحتاج ان احنا نبريها بالقطر. وقبل القطر عايز اقول لكم ان ماسك القلم ده من اكتر الحاجات الرخيصة والمفيدة في نفس الوقت. اي قلم صغير مش عارف ترسم بيه او مش عارف تستخدمه، هتركبه بكل بساطة في ماسك القلم بالشكل ده وكده بقى جاهز. برضو قبل ما نبدأ هعرفكم ازاي بنبري القلم بالقطر عشان يكون جاهز بأفضل طريقة سواء للتخطيط أو للتظليل. بنمسك القلم والقطر بالشكل ده ونستخدم الصباع الأول، بصراحة مش فاكر اسمه ايه، بس بنستخدم أول صباع في الإيد الشمال ونبدأ نشيل طبقات خفيفة من الخشب بالتدريج عشان ما نكسرش السن واحنا بنبريه. هيظهر معاك السن بالشكل ده، لان الناس اللي بتبري بالبراية مش هتعرف تظلل او تعمل الاوتلاين بشكل كويس. ان احنا نبري القلم بالشكل ده من اكتر الحاجات برضو اللي بتكون مفيدة وبتسهل عليك وانت بترسم سواء التخطيط او التظليل. دلوقتي السن تخين فمش هينفع ان احنا نرسم بيه تفاصيل. نعمل ايه؟ نجيب نفس الفكرة الصنفرة ونبدأ نمشي القلم عليها بالشكل ده ونلفه في ايدينا واحنا بنحركه عشان نشيل الرصاص من جميع الاتجاهات، وده الشكل النهائي معانا. وبرضو كده عملنا كل الأقلام، ودي أفضل شكل تبدأ ترسم بيه عشان يساعدك. وبنحفظ طبعا الأقلام عشان ما تتكسرش في العلبة بتاعتهم. نبدأ بقى في التمارين الخاصة بالرسم المهمة بتاعتنا. برضو الورق لازم يكون ورق خشن شوية ويكون مخصص للرسم، ما تجربش على ورق عادي. نبدأ بقى في التمارين. أول حاجة كرسام لازم تكون بتعرف ترسم خطوط مستقيمة في اتجاهات مختلفة، فهتجرب التمارين دي كلها ترسم خطوط مستقيمة في اتجاهات مختلفة زي ما أنا بعمل كده وبأحجام مختلفة. وهنعرف فايدة الخطوط دي ايه أو التمارين دي ايه كمان شوية. برضو تحاول تعمل نفس التمارين دي بس على هيئة كيرفات، لان اي رسمة هتقابلك بعد كده هيكون فيها كيرفات، فبنعمل نفس التمارين على هيئة كيرفات برضو بأحجام مختلفة وأشكال مختلفة.
جرب التمارين دي اكتر من مرة. بعدها هنمسك القلم بشكل مختلف شوية، يعني كأن القلم نايم على الورقة، ونبدأ نطلع من القلم خطوط بأحجام وأشكال مختلفة، عشان دي هنستخدمها في التظليل. التمرين اللي بعد كده حاول ترسم أشكال، أي شكل يجي في بالك، عن طريق ان انت بتجمع مجموعة خطوط مع بعض وبرضو ترسمه بأشكال وأحجام مختلفة. ده هيبدأ يغذي العين ويخلي عينك وأعصابك تبقى متوازنة أكتر، أو تلاحظ اللي انت بتعمله بشكل أفضل. برضو حاول تعمل تمارين الخطوط وتضيف طبقات فوق بعض، برضو في اتجاهات مختلفة وبأشكال مختلفة. كل ده عشان ايدك تتعلم حركات جديدة، ومفاصل ايدك وعضلاتك تتعلم ازاي تبقى مرنة اكتر. دلوقتي نبدأ نرسم عن طريق الكيرفات اللي احنا دربنا ايدينا عليها. ممكن نبدأ نرسم دايرة بالشكل ده، وما نرسمش دايرة واحدة، لا، نعمل التمرين ونبدأ نكبر ونصغر لحد ما نغطي المساحة كلها. التمرين اللي بعد كده هنحاول نرسم دواير بأشكال وأحجام مختلفة، عشان احنا بعد كده في الرسومات الصعبة هنحتاج الدواير دي بأحجام وأشكال مختلفة. وبعدها برضو نرسم دايرة، ولكن الاختلاف ان احنا مش هنرسم دواير بأحجام مختلفة، نبدأ نحول الدايرة لأشكال بيضاوية برضو بأشكال وأحجام مختلفة، مش شكل واحد. فدايرة خليناها شكل بيضاوي، وبعدين بدأنا نصغر القطر لحد ما يبقى معانا أشكال بيضاوية بأحجام مختلفة، عشان كل الأشكال دي هنحتاجها بعد كده واحنا بنرسم. طيب كل التمارين دي كانت في التخطيط أو للأوتلاين زي ما قلنا في البداية. نيجي بقى لتمارين التظليل. تمارين التظليل بكل بساطة هي انك يكون عندك قدرة ان انت تطلع درجات مختلفة ما بين الابيض والاسود، ودي بنعملها عن طريق، لا اما بنتحكم في ضغطة ايدينا عشان الدرجة اللي بتطلع تبقى غامقة او فاتحة، ممكن برضو نطلعها عن طريق تكرار الطبقات زي ما احنا بنعمل دلوقتي. الجزء الفاتح هنسيبه بلون الورقة او نديله طبقة واحدة، الجزء الاغمق نديله طبقتين، الجزء الاغمق 3 طبقات، الاغمق 4-5 طبقات، وهكذا. فبتعتمد بشكل اساسي على تكرار الطبقات وضغطة ايدك. بالشكل ده هتستغل القلم ان انت تطلع منه حاجة اسمها تونات، يعني درجات مختلفة ما بين الابيض والاسود. طبعا دي من اهم الحاجات اللي من غيرها مش هتعرف تظلل، ان انت تعرف تطلع درجات مختلفة، عشان الجزء الغامق تغمقه والجزء الوسط تخليه وسط والفاتح تخليه فاتح، فبالتالي الرسمة تبقى مجسمة او بارزة او 3D. هنا برضو بنستخدم طبقات في اتجاهات مختلفة زي ما اتعلمنا في تمارين التخطيط من شوية. كده طلعنا درجات مختلفة من نفس القلم الفور بي. تقدر تجرب نفس التمرين مع باقي الأقلام اللي معاك، ال HB وال 2B وال 4B وال 6B وهكذا. التمرين اللي بعد كده هنطلع نفس التونات المختلفة دي، ولكن من غير ما نسيب نقلات صريحة أو فواصل ما بينهم. هنطلع الغامق والوسط والفاتح ونخليهم كلهم يعني ايه متدرجين على بعض من غير ما يكون في فاصل صريح، لان ده اللي هنعمله في الرسم في الرسومات بتاعتنا، سواء برضو بورتريه او اي رسمه ما بيكونش فيه
نقلات او فواصل صريحة ما بين الدرجات. برضو بنستخدم ضغطة ايدينا مع تكرار الطبقات مع خطوط في اتجاهات مختلفة. عشان التظليل يكون سلس وناعم لازم نخلي الخطوط في اتجاهات مختلفة. شوفوا كده استغلنا القلم الفور بي، طلعنا منه سلسلة كاملة. هناخد نفس السلسلة دي وهي اللي بتساعدنا ان احنا نظهر الرسمة. هنرسم اوتلاين لدايرة بحجم برضو مناسب. المفروض ان انت اتدربت على التمرين اللي فاتت فهتعرف ترسم الاوتلاين بتاع الدايرة. هنفرض ان الاضاءة جاية من مكان معين ونبدأ نشوف هنوزع الدرجات دي ازاي. قسمنا الدرجات من 0 ل 12 او 11 درجة. فرضنا الإضاءة جاية من اليمين، فأكتر جزء فاتح هيكون الجزء الأقرب للإضاءة. بشكل طبيعي إن الجزء اللي بيكون جنب الإضاءة بيكون فاتح أكتر. واحنا بقى بنوزع الدرجات بنخلي الأجزاء الغامقة بعيد عن مصدر الإضاءة والأجزاء الفاتحة أقرب للإضاءة. الظل اللي بيكون تحت الشكل لازم يكون عكس الإضاءة. فركز كده في الارقام اللي انا بحطها، ان احنا بنخلي الدرجة الغامقة مثلا زي 0 او 1 او 2 بعيد عن الاضاءة. كل ما نقرب على الاضاءة نبدأ نخف ايدينا او نخف التونات اللي احنا هنضيفها. نفس الفكرة برضو بتحصل في الظل، ان هو بيكون متدرج. اكتر جزء غامق يكون الجزء اللي في اول الظل وبعدها يبدأ يخف بالتدريج. في الدايرة بس بنخلي الجزء اللي موجود في الدايرة افتح شوية الجزء اللي جنب الظل عشان يدينا احساس الدوران بتاع الدايرة، وده هنفهمه اكتر ان شاء الله في المحاضرات اللي جاية لما نبدأ نرسم اشكال ونظللها مع بعض. كده نبقى خلصنا تمرين النهاردة. لو عجبك الشرح ما تنساش تسيب رأيك وتشترك في القناة وتدعمنا بلايك وكومنت.